السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل مشاهدي قناة ملوك متعوب الأعزاء، ازيكم عاملين ايه؟ أهلا بكل جمهور الزمالك العظيم. لو انت بتشوفني على الفيسبوك طبعا ما تنسناش بقى لايك وشير كتير عشان نوصل لعدد كبير من اخواتنا الزملكاوية. ولو انت بتتفرج عليا على قناة اليوتيوب لايك كده برضو للقناة واعمل لنا مشاركة كتير عشان نوصل برضو لعدد كبير من اخواتنا الزملكاوية وتساعدونا في التقدم، وبنكبر طبعا بيكم كل اخواتنا الزملكاوية. بصراحة طالع معاكم النهاردة عشان اتكلم كده في حاجة بخصوص إدارة نادي الزمالك. والموضوع ده يا جماعة بصراحة مضايقني جدا. الموضوع دوت عامل أزمة كبيرة قوي. أنا شايف الزمالك وضعه كل يوم من سيء إلى أسوأ. مفيش حلول، مفيش حاجة واضحة على أرض الواقع، مفيش حد بيديك حل، محدش بيطمنك للي جاي، محدش بيقولك حاجة تريح قلبك تخليك شايف اللي جاي. انت ولا شايف ولا فاهم ولا عارف اي حاجة عن وضع الزمالك. مفيش حد بيطلع يتكلم، ولا عضو مجلس ادارة ولا عضو لجنة فنية ولا رئيس مجلس ادارة ولا مرتضى منصور ولا امين، محدش بيتكلم بيقول لك حاجة مفيدة. اي حد بيطلع بيقول اي كلام في اي حاجة واي كلام في اي. اخرها امبارح مرتضى منصور بيقول لك الساحر والسحر وبحة ومش بحة والكلام اللي احنا كلنا سمعناه. لكن احنا عمرنا ما بنعترف باخطائنا، وعمرنا ما بنعترف بغلطنا، وعمرنا ما بنعترف ان احنا قدرنا ان ندير الموسم بشكل سيء وندير فرقة الكورة وكل الالعاب بشكل سيء، وهي دي اللي ادت للنتائج والمشاكل اللي موجودة في النادي دلوقتي. لكن بما يرضي الله وحاجة كده بقى لازم نقولها. النادي ما فيش حد فيه بيشتغل، النادي ما فيش حد بيعمل فيه حاجة، النادي ما حدش بيخدم فيه النادي بما يرضي الله ولا بحق الله. النادي ماشي عامل شبه الراجل اللي على الله شغال اليوم بيومه. نادي الزمالك عامل شبه الراجل اللي على الله شغال يوم بيومه. الواحد والله تعبان ومش قادر يتكلم، بس لازم يقول ولازم يطلع اللي جواه، لان حرام. مفيش شركة ولا مؤسسة ولا مركز شباب ولا حتى محل ولا اي حاجة الا لما بيكون لي ادارة. الادارة في اي مكان في النجاح هي اللي بتاخد الثناء، هي اللي بتاخد الشكر والمدح والثناء، لان الاداره دي اللي بتحط النظم والاسس اللي بيتمشي عليها المؤسسه او النادي او اي حد. وفي الفشل الاداره برضو هي اللي المفروض بتنتقد وبتهاجم وبتشيل الليله، لان ده الاساس. لكن احنا عندنا اي حاجه بتحصل انا وابني وده والمشاكل كلها اللي بتجيلك وقرفك وفشلك وكل اللي بيحصل من حاجه تانية. فدي عدم الاعتراف بالاخطاء دي اكبر مشكله. امبارح الكابتن جمال عبد الحميد طالع على قناه نادي الزمالك واتكلم على 3 لعيبه، مصطفى فتحي وامام عاشور وبن شرقي. قال لك بن شرقي مش عايز يجي عشان عايز يعمل فلوس بره، وامام عاشور ما يقدرش يجيبه ب5 مليون، ومصطفى فتحي اصلا ماضي في بيراميدز. طبعا الكلام ده انا بالنسبه لي السبب الواضح والسبب اللي مخلي نادي الزمالك بوضعه ده ومخلي نادي الزمالك في السوق ده، وان اللعيبه وان نادي الزمالك ما بقاش نادي يقدر يستقدم لعيبه ولا جاذب للعيبه. اللعيب الاول كان بيحب يجي نادي الزمالك، كان هو اللي بيجي جري عشان خاطر نادي الزمالك. لكن انت بادارتك وبافعالك وباسلوبك وبمشاكلك مخليه اللعيبه كلها خايفه ان هي تيجي نادي الزمالك. من نادي الناس كلها هتفكر انا لو لعيب او اي حد لعيب وجاي له عرض من اهلي وزمالك وبيراميدز، نادي بيدفع فلوس بيراميدز والدنيا هاديه فيه مفيهوش اي مشاكل ومفيهوش اي ضغوطات، ونادي تاني زي الاهلي بيدفع فلوس وبياخد بطولات والدنيا هاديه فيه وعنده ظهير اعلامي وما عندوش مشاكل وما عندوش حد بيتكلم عليه وما عندوش اي حاجه، ونادي تاني الزمالك فيه كل شيء سيء في الدنيا. نادي تاني اسمه الزمالك اللي هو اكبر نادي في الشرق الاوسط والوطن العربي وافريقيا، في كل مشاكل وكل مساوئ الدنيا. انا ازاي كلعيب هخش النادي ده؟ انا ازاي كلعيب هقول انا ببدي نادي الزمالك عن اي نادي تاني؟ هي دي المشكله الكبيره. انا لعيب بفكر امضي في نادي، همضي في المكان اللي هيريحني ماديا، اللي هيعمل لي استقرار، اللي هيخليني اكسب بطولات، اللي هيخليني هادي، اللي يخليني بلعب كوره، اللي هيخليني بلعب للكوره. مش بفكر في حاجات تانية اللي مش ممكن رئيس النادي بتاعها يطلع يتكلم عليا زي ما طلع مرتضى واتكلم على فتوح وعبد الغني وعبد الله جمعه والتوك توك والعربيه والحشيش. مش هيطلع رئيس النادي يقول لي انت بتعمل ايه. مش هيطلع رئيس. مش هتهاجم من المسؤولين في القناه، حتى المديرين الفنيين بيتهاجموا. فوضع اين الاداره والزمالك يحتضر اي حته يا جماعه. زي ما قلت
الثناء والمدح بيروحوا للإدارة في وقت النجاح، وبرضه الفشل في وقت الفشل المهاجمة بتروح للإدارة، لأن هي المسؤولة الأول والأخير، هي اللي بتحط الرتوش وهي اللي بتحط النظم وهي اللي بتحط الأسس لكل حاجة تخص المكان اللي هي، سواء مؤسسة سواء نادي سواء مركز شباب، اي مكان في الدنيا الاداره هي اللي بتبقى السبب الرئيسي في الفوز او النجاح او الفشل. الاداره اللي بتحط السيستم وبتمشي عليه. الزمالك الاداره زيرو، الاداره كلها مشاكل. بص لازم نعترف بالخطا، طبلنا كتير وفرحنا كتير وقلنا يقعد كتير وقلنا ما ينفعش كتير وقلنا بنتحارب كتير وقلنا مؤامرات كتير وقلنا حاجات كتير، قلنا كل حاجه. بس للاسف انت لما اشتغلت صح في 2019 وعملت فريق كويس بنظام اداره كويس، الفريق ده قدر يقعد معاك 3 سنين ويكسب معاك كل البطولات، خد كونفدراليه وخد 2 دوري وخد 3 كاس وخد سوبر افريقي وخد سوبر محلي وخد بطولات كتير، خد بطولات لانك اشتغلت صح، جبت كواليتي عالي وجبت ناس حتى وانت بدون قيد، حتى وانت معكش فلوس، حتى وانت من غير مجلس اداره، لكن عشان كنت شغال صح وعملت فريق صح قدرت تنافس في كل البطولات. لكن انت وانت شغال غلط وبمجلس منتخب ومجلس موجود انت مش قادر، انت مش قادر. عندنا بطوله عربيه، عندنا موسم جديد وتاني وتالت وعاشر، وهقولها للمره المليون، الموسم الجديد في الدوري المصري هيبدا، اعلنوا عامر حسين هيبدا في نص سبتمبر. عامر حسين اعلن ان الدوري المصري هيبدا في نص سبتمبر، واستكمال الكاس بتاع الموسم القديم هيبدا في سبتمبر، والتمهيدي بتاع الكونفدراليه هيبدا في اغسطس. قول الزمالك مش هيشارك، فالزمالك هيبدا في سبتمبر من دور ال 32. فانت بتتكلم انك عندك اجنده مضغوطه في سبتمبر. اللعيبه الكويسه اللي موجوده في نادي الزمالك لازم تاخد راحه. اللعيبه دي لو راحت البطوله العربيه واتضغطت ولعبت لغايه 15/7 ولا وصلت دور قبل نهائي ولا وصلت لدور متقدم، مش هنتلافى تلاحم المواسم. مش لازم كل اللعيبه تروح، في لعيبه كتيره انت ممكن توديها، لكن زيزو، فتوح، الونش مصاب، حسام عبد المجيد، محمد طارق، محمد صبحي، الجزيري، المسلوسي، الناس اللي لعبت 40-50 ماتش. الاهلي من ضمن نجاحاته الموسم ده انه لما رمى الفوطه بدري الموسم اللي فات وريح لعيبته، دخل ريفريش على الموسم الجديد وقدر يشتغل بشكل كويس. هنفضل ماشيين في تلاحم المواسم ومش هناخد قرار لصالح المنظومه ولصالح النادي، هنبقوا ماشيين في سكه اللي بيروح ما بيرجعش. مش هنلاقي زيزو، مش هنلاقي فتوح، مش هنلاقي اللعيبه اللي موجوده معانا. لازم اللعيبه تريح، لازم اللعيبه تاخد 15-20 يوم تفصل عن الكوره نهائي. لازم ان اللعيبه دي ترجع جعانه للعب. اللعيبه شغاله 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 ما بتفتش بحاجه. اتمنى الرسائل تكون وصلت واتمنى الكلام يكون وصل، لان ده الاساس. واتمنى الاداره تشتغل للموسم الجديد. جماعه الزمالك رغم السوق اللي فيه وعدم الكواليتي اللي موجود في نادي الزمالك دلوقتي، الزمالك محتاج 4 لعيبه فقط لا غير يكونوا صفقات سوبر. سيبك من اللي بيقول لك 10 و8 و9، الكلام ده هبل وما بيحصلش في اي نادي في الدنيا. واي 9 و10 بيخشوا على اي نادي بيبهدلوه وما بيعملوش فيه حاجه. هي كانت مره وبتحصل، مره بتعدي وعمال ما بينسجموا وعمال ما بياخدوا وقت وعمال ما فيش الكلام ده. 4 لعيبه محترمين في كل خط، مدافع كواليتي عالي، رقم 6 كواليتي عالي، لعيب وينج قوي، لعيب مهاجم. 4 لعيبه يقدروا يخشوا على الفرقه اللي موجوده مع تكتيك الراجل ده، هتقدر تعمل حاجه محترمه. الزمالك محتاج 4 لعيبه كواليتي عالي، مش محتاج معجزه. الزمالك مش محتاج معجزه. مع رجوع حمدي علاء ومحمود علاء ورجوع بعض اللعيبه اللي في الاعراض زي يوسف اوباما والكلام ده، تقدر تبني للموسم الجاي بشكل كويس. عندك ثوابت، حسام عبد المجيد، عندك محمد طارق، عندك فتوح، عندك زيزو، عندك شيكا وبيدي، عندك المسلوسي، عندك الجزيري، اللعيبه اللي تقدر تعتمد عليها للموسم الجاي بما هم اتأيدوا. وتقدر كمان تجيب 2 اجانب لان بالحاج ماشي وعندك سامسون ماشي، فتقدر تجيب 2 اجانب. يعني ممكن تجيب 4 لعيبه فيهم 2 اجانب يخدموك للسيزون الجاي. العمليه مش معضله،
الكوره مش معضله، الكوره 1+1=2. النتائج بتبقى عايزه معطيات عشان تجيب نتائج، النتائج بتيجي بعد المعطيات. تأسس نفسك وتشتغل صح هتقدر تكسب وتقدر تعمل حاجات كتير. ارجو الناس تبقى واعيه للقصه دي. الزمالك مش محتاج 10 لعيبه ولا حاجه، الزمالك بمستوى ده بسكواده ده مع مدربه قدر يكسب في عدد ماتشات محترم وشكله محترم. في مشاكل، لكن ب4 لعيبه تقدر تظبط فريق نادي الزمالك. 4 لعيبه بس يكونوا سوبر كواليتي عالي، واللعيبه دي متاحه في افريقيا. النهارده الياس شتي بيمضي مع الوداد، واللعيب التاني اللي كنا بنكلموه في فرنسا بيمضي مع الوداد. الناس بتشتري ب 300,000 دولار وب 400,000 دولار بارقام هزيله. انا مش لازم اروح ادور على ابو 3 وابو 4، في ارقام تسمح لنادي الزمالك ان هي تدخل اللعيبه النادي. في الزمالك محتاج 4 لعيبه، الموضوع مش معضله، الموضوع مش معضله. الناس تشتغل لصالح النادي، الناس تفكر لصالح النادي. 4 لعيبه سوبر بجوده عاليه بكواليتي عالي يقدروا يخدموا نادي الزمالك وينقلوا الفريق نقله تانيه. هقول لك في ايه كمان. رقم 1، انت عندك لعيبه محليه ولعيبه شباب صغيره. اللعيب الكواليتي الاجنبي او الكواليتي العالي يقدر يطور اللاعب اللي بيلعب جنبه ويفيده ويعلي من مستواه وبيرفع من شأنه. دي نمره 1. دي حاجه كويسه جدا ان اللعيب يعني فرجاني لما جه بمستواه قدر يخلي طارق حامد يبان بشكل كويس جدا. واحد زي امام عاشور كان جنبه كان بياخد منه خبرات. واحد زي اوباما اول ما جه فرجاني كان مطلع كل حاجه لانه كان بيزقه لقدام وهو. فاللعيب الاجنبي بيدي افضليه للعيب المصري وبيطور في مستواه. كمان اللعيب الاجنبي المحترم بتقدر تجيب منه فلوس. اللعيب الاجنبي بيقدر ينقلك نقله تانية في المستوى. كلنا شفنا الزمالك مع نوعيه لعيبه محترمه، خد كونفدراليه، خد 2 دوري، خد 2 كاس، خد سوبر افريقي، خد سوبر مصري، قدر يفوز ببطولات نتيجه لوجود كواليتي. كان في عجز في الملعب، لان فاكرين كلنا واحنا بنلعب الهلال كان في بقى مجدي، كان في محمد عبد الغني، وكان في لعيبه عاهات برضه، لكن بنقدر نكسب لان في لعيبه بتعوض. لكن ما تقدرش تنزل ملعب كوره وانت ما عندكش غير 2، فتوح وزيزو، 2 لعيبه جوده عاليه، وشيكابالا كتر خيره 38 سنه. فالعقل زينه، 4 لعيبه مع اللعيبه دي هيقدروا ينقلوا الزمالك نقله تانية. الموضوع بسيط، والموضوع الشغل. الناس بس طالعه معقداه علينا وملايين الدولارات وملايين، ما فيش الكلام ده. ما الفلوس كل حاجه في الكوره، والفلوس هي اللي بتمشي الكوره، والفلوس اللي منظمه الدنيا، والفلوس هي الاساس دلوقتي. لكن انت تقدر تشتغل بنظام. انت كنت جايب اشرف بن شرقي ب 400,000 دولار، وحد كان يصدق كده؟ امبارح كابتن جمال عبد الحميد بيقول انا رحت بعتنا عضو لجنه فنيه راح لاشرف بن شرقي قال لهم انا بعمل فلوس هنا مش هقدر اجي الزمالك. ما انت السبب، انت اللي ما عرفتش تحافظ، انت السبب اللي ما بقتش جاذب للنجوم، انت السبب بسوء ادارتك، انت السبب بمشاكلك، انت السبب يعني بكل حاجه بتعملها. بتصدر للعالم ان نادي الزمالك ده اصبح مشكله من مشاكل الزمن. مفيش يوم اللي طلع كارثه من جوه النادي، مفيش يوم اللي طلع مصيبه من جوه النادي، مفيش يوم الا في محكمه، مفيش يوم اللي انت داخل في نصيب مع اتحاد كوره، مع لجنه انديه، في محكمه، مع اعلام، مع شيخ سحر، مع جامايكا، مش عارف ايه. يا جماعه مفيش نادي بيتدار كده. خلاص زهقنا تطبيل وزهقنا تزمير زهقنا بقى. مفيش اداره كده، مرحله وعدت، لازم نتغير. لازم الناس اللي موجوده تتغير، والناس اللي موجوده تشتغل لصالح النادي. لازم يكون في شويه ضمير. مش كده الواحد تعب. انا نفسي الزمالك يرجع لي، الزمالك بتاعي، الزمالك اللي شجعته. على فكره انا ما شجعتش الزمالك ده، يعني انا اول التسعينات لما شجعت الزمالك ما شجعتوش يعني هو بياخد 5 6 دوري ورا بعض و3 4 افريقيا ومكسر الدنيا. لا، انا شجعته بيكسب وبيخسر وبياخد دوري و2 دوري ورا بعض وبعد كده سوبر وبعد كده بيريح 2 3. بس كان في زمالك، كان في كيان، كان في نادي، كان في اصول، كان في مجلس اداره محترم، كان في حاجات كتيره بتبني عليها تقدر تشتغل فيها للي جاي. لكن دلوقتي انت بتخسر وما بتعملش اي حاجه. حال النادي يصعب على اي حد، حال النادي يصعب على اي حد. عضو اللجنه ميدو، واللي هو المترأس واللي هو اللي واخد الشاشه دلوقتي وبيطلع يتكلم، طالع بيقول لك الزمالك ما عندوش قوه شرائيه. ما عندوش قوه شرائيه بسبب ان انت ما بتعملش موارد للنادي. الزمالك نادي غني جدا، نادي غني جدا، وبيجيب موارد كتيره جدا من حجم البوتيكات والاشتراكات والرعايه والبث والكلام ده.
بيقولوا احنا مدفعين 60 70% من المستحقات، يعني في فلوس. ومش لازم تروح تجيب لعيب ب 3 مليون دولار ولا ب 4 مليون دولار، مش لازم. انت قدامك لعيبه، يعني الدوري السعودي ده في فكره، الدوري السعودي عمال يسيب لعيبه ويسوي معاهم مستحقاتهم بطريقه فظيعه. انت ممكن تخش على نادي في الدوري السعودي تقول له انت بتدي ده 2 مليون ولاعيب كبير. هم دلوقتي النقله عندهم اختلفت، والليفل اللي بيجيبوه اختلف، ما بيقولوش يجيبوا الليفل القديم، هم كانوا بيجيبوا الليفل الثاني في اوروبا او الثالث، دلوقتي بيجيبوا الليفل الاول. كنا شايفين مندي وبنزيما ورونالدو والاسماء اللي عماله تخش وكانتي. انا اروح اخش اشوف الانديه دي اتساوم معاها، والله اللعيب ده بياخد عندك 2 مليون، اديله انت مليون وانا مليون وهاخده معايا سنتين، بدل ما هو هناك بيساوم مستحقاته كلها وبياخدها وبيمشي. في طرق كتير للاداره. مش معقول انا اكون عارف وانت مش عارف، مش معقول الجمهور كله عنده حلول وعنده كلام يقوله وانت مش موجود. في حلول كتير للاداره، فاستقيموا يرحمكم الله واشتغلوا لصالح النادي يرحمكم الله. مش كده. الكرة اسهل من انك تعقدها. انت المشكلة عندك، انت اللي ما بقتش جاذب للنجوم، انت اللي مصدر نفسك بمشاكل كل يوم للاعلام، وكل يوم مصدر مشاكلك للمحاكم ولكل حتة في الدنيا. مش انا، مش الجمهور اللي بيعمل كده. انا بفضل بدعمك مهما كان وضعك، مهما كان رأيك، مهما كان خراك وقرفك، انا بدعمك وبقف وراك وما بسيبش النادي. لكن انت مش موجود، انت ما بتفيدش النادي، انت ما بتعملش حاجة تفيد النادي لوجه الله. فاشتغلوا بضمير يرحمكم الله. طبعا اسف لو اتعصبت او اتنرفزت وقلت كلمة كده ولا كده، لكن وضع النادي صعب. زي ما مكمل معاكم ان شاء الله، مكملين معاكم ان شاء الله. حلقات ياما جايه ان شاء الله. لو انت معايا بقى على الفيسبوك ما تنساناش لايك وشير عشان نوصل لعدد كبير من اخواتنا الزملكاويه. لو انت بتتابعني على قناه اليوتيوب، لايك وشير برضو عشان نكمل مع بعض. بشكر كل اللي كان معايا في البث وبشكركم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.